السلام عليكم، بخير عليكم، صحتكم بعدا مزيانه؟ كي عاملين مع الصحه؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ 5 5. توحشتكم والله العظيم توحشتكم. عبرت عليكم واحد ال5 ايام. الظروف وصافي، بحال اللي كنقول دائما، الظروف هي اللي كتخلينا بعض الساعات نغبروا على شي حوايج، ولكن الحمد لله. الواحد كيقول الله يجعل الصحيحة والسلامه، والحمد لله. اي حاجة الله سبحانه وتعالى كيجعل فيها خير، يا المزيانه يا العيانه. اي حاجة خايبة ولا مزيانه كيجعل ربي فيها سبحانه وتعالى الخير لينا، وهادشي اللي كاين اخوتي. المهم الانسان ما خصوش، عمره ما خصو يفقد الامال ولا يتشائم شي حوايج ما كتصدقش معاه او لا بزاف د الحاجات. اي حاجة خصكم تقولوا بان راه فيها خير لينا. اي حاجة كنكونوا حنايا باغيينها ومتفائلين بها وكل شيء، وبعد الساعات الله سبحانه وتعالى هو اللي عالم بالعباد ديالو، كيحيد علينا الحاجات الخايبه، وبالصبر وربي كيعطينا على قد ما صبرتي، ربي سبحانه وتعالى كيجازينا، ومع الوقت كتحققنا اي حاجة كتحققنا. خصها الصبر، غير الصبر والامل، دائما يكون عندك واحد الامل كبير بالله سبحانه وتعالى، والانسان ما كيعمر ما يفقد الامل ولا يقول ما عنديش الزهر ولا علاش بغيت ديك الحاجة وما جاتنيش ولا بزاف. دائما الانسان يقول بسم الله وتوكلت على الله، واي حاجة كنت باغيها وربي سبحانه وتعالى ما سخرلكش فيها، تفرح تقول الحمد لله، اللهم لك الحمد، راه ما فيهاش الخير ليا وصافي، وكتعيش مرتاحة في الحياة ديالك. اول شيء عليكم الهضره، جبرتوني داخله الكوزينه، واقفة في الباب ديال الكوزينه. غنوجد واحد الشهيوه، بطبيعة الحال غنشارك معكم حبايبي. المهم انتم معايا. المهم الغزالة ديالي، بسم الله نتوكلوا على الله. هنايا عندي واحد الكاس ديال الفينو البنات، عندي نفس العبار ديال الكاس ديال الفينو غيكون العبار ديال السكر، كاس السكر بحال اللي كتشوفوا. عملت البنات، ولا ما عندكمش الفينو عوضوه بالطحين عادي وصافي. غنعمل جوج ديال الكيسان ديال الحليب دافيين، خصهم يكونوا دافيين البنات، ماشي سخونين بزاف، دافيين وصافي. وغنعمل جوج دبيطات، واحدة غنعملها كاملة وواحدة غنحتفظ لها بالصفار ديالها. المهم انا كنعطيكم المقادير البنات. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تجربوا هاد الطريقة هذه ديال البريوش ولا قريشلات، كل واحد شنو كيسميها. انا البنات هاد الطريقة كنعملها شحال هذه صراحة وما كنصورهاش معكم، وقلت اليوم ضروري ان شاء الله يا ربي غنصورها معكم مع متتبعين ديالي الغزالات، علاش لا. المهم الحبايب ديالي، انا عندي ديك الكاس ديال اللي كنعبر به الزيت والسكر والحليب، عندي قياس واحد، يعني كاس الزيت، كاس السكر، جوج كيسان الحليب دافي. عملت جوج دبيطات. غنعمل الخميره الفورية د الخبز اللي كنعجنوا بها الخبز، عملت فيه وعملت واحد المعلقة كبيرة، وغنعمل واحد الخميره كاملة د الحلوى. المهم هاد المقادير هادو الصراحة الله ساهلين، شو ولادي عرفتي قلبين الدنيا صافي. كنجمع هادشي هذا كامل مع بعضيتو، المقادير اللي عملتهم كنعملو من الخباط يدوي هيدا، كنجمع كلشي مع بعضيتو. ومن بعد عاد غنضيف ال vanille البنات، غنعمل معلقه كبيرة د ال vanille سائل، ولا عندكم sachet عملوا واحدة كاملة. وغنعمل شنو غنضيف اخر، يا ربي تبدني على شهادة ال vanille. غنعمل معلقه د ال vanille، وغنبقى نضيف البنات الطحين تدريجيا. بطبيعة الحال غيكون عندي غربلنا الطحين ديالنا وكل شيء وصافي حبايبي. الطحين البنات كاين النوعية ديال، كاين بعض النوعية ديال الطحين دغيا دغيا بحال اللي كنقولوا حنايا كتشرب ديك السائل اللي عندنا. غنبقاو نضيفوا الطحين شوية بشوية. عرفتوا البنات ولادي والله ما كيخليوني نصور على خاطري. المهم ماشي مشكل، الا يخطيهم على كل دار. الوليدات راها سبحان الله نعمه من عند الله سبحانه وتعالى، واللي ما عندوش الله يرزقه. بحال قلت لكم واحد البرتقاله ولا التشينه ضروري البنات تكون في هاد المقادير اللي عطيتكم هاد البريوش ولا قريشلات، باش كتجي كتعطيها واحد النكهة مزيونه، كتجي خطيرة البنات في المذاق. وكنبقى نضيف الدقيق ديالي تدريجيا شوية بشوية شوية بشويه، غير ما نضيفوش الدقيق البنات بدقة واحده، كنعملوا واحد الغلط كبير كيصفنا السائل وكيجينا ما كيعطيناش النتيجة اللي حنايا بغينا. بلاتي علينا شوية بشوية حتى كنتحصلوا على العجين اللي بغينا حنايا. المهم العجين البنات ما يكون ما خفيف ما يكون ما ثقيل، يعني يكون معاوض. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام. انا وريت لكم البنات القوام ديال العجين ما خفيفة ما ثقيلة. صافي دابا غنغطيها وغنخليها تخمر البنات. شنو انا دق الوقت حتى صراحة لا باغا يخمروا لي دغيا دغيا، عملت الفران يسخن، غنخليه حتى يسخن شوية وغنطفيه وغندخل البنات العجينة ديالي الفران باش تخمر دغيا دغيا. هاد الطريقة البنات انا كنعملها بزاف د الحاجات سعيدة اللي كنكون يعني مزروبه ولا شي حاجة. عرفتوا البنات مشي فين مشاكم الله وصافي، والله العظيم جالسة جالسة في الكوزينة كنتسنى العجينة تخمر، وقلت عرفتي شنو راه نعمل العشاء نحيدو عليا. حليت الثلاجة بانت ليا فلفله جلبانه ومطيشه وكفيته، خرجتها من الفريغو عملتها تطلق لي وصافي. غنعمل واحد الطويجين خفاف، قلت راه شنو نشاركو مع البنات نوري لهم حتى العشيوه ديالي اللي غنعملها اليوم. علاش لا ما نشاركش مع البنات كلشي. بعد الساعات بزاف د الحاجات الحبايب ديالي ما كنبغيش نشاركها معكم، حتى العشيوه البنات ديال البنات الغزالات ديالي غنشاركها معكم، علاش لا. عملت اللوبيا نالغدا البنات، شوفوا عملتها بالسلك او spinakas، كتجي مزيونه البنات. المهم ما شاركتهاش معكم، راه اللوبيا كل واحد كيعرف يعملها، ولكن بالطريقة ديالي دابا نجربها معكم ان شاء الله. هذه شاطت لي غنعملها في واحد ال tupper ونحشيها في الفريغو النهار اللي غنتشهى اللوبيا، ولا نقدر غدا ان شاء الله نتغدى بها، علاش لا، باش ما تضيعش. وصافي حبايبي، صافي الطويجين ديالها هي كتشحر لينا مطيشه والبصل والفلفله كيتشحروا مزيان مع بعضيتو، ونزيد لهم الربيع وصافي عملتو كيتشحروا بزويته بلديه، ومن بعد غنتيتشحروا وغنضيف لهم البنات جلبانه والكفيته هي الاخر، والعطريه معروفة البنات، الكيمون وفلفله حمراء هي بابريكا ومليحه وزويته بلديه وشوية السودانية وصافي. هادشي اللي كاين حبايبي، والثومه والربيع، صافي نكون ما نسيت والو. المهم شاركت معكم داكشي خفافي وصافي حبايبي. هانتوما الغزالات ديالي العجينة ديالي صافي خمرات بحال اللي كتشوفوا. صافي دهنت يدي بشويش ديال هذاك ديال الزيت، غنعمل على شكل هيدا، غنعملهم هيدا. هانتوما غنجيب شوية ديال الشوكولا، هانتوما البنات، وغنجمع بهاد الطريقة هادي ساهله. هانتوما وصافي، وننزلها في الطاوه ديال الفرن. غنخليها تخمر البنات. هانتوما شوفوا القياس غير شوية وصافي، حتى باغا تخمر غتعطيني كمية كثيرة البنات. تبارك الله وصل الربيعه تعطيني. هانتوما البنات كنشد بهاد الطريقة هذه. انا نعاود معكم واحدة وصافي. العجينة ما تعملوش العجينة كبيرة البنات، هزوا العجينة غير شوية. ها شفتوني انا شحال كنهزها شوية البنات، صافي باش ما تجيش معكم كبيرة بزاف، راه باقا كتخمر. هانتوما ولا كانت عندكم الشوكولا ديال ديك ديال المرصوص عملوا طريفات، ولا كانت عندكم بحال هاد الشكل هاد الشوكولا هادي غتشبروا المعلقة البنات وما غتهزوش هيدا، تهزوها بالمقلوب باش كتساعد معكم هذاك كتساعد معكم. هانتوما شوفوا صافي وغنشد. هانتوما ديك الطويجين عاطي نسيمة، والله الا واحد الرويحه غزاله. البنات ها هو طاب بحال اللي كتشوفوا، صافي طفيت له البوطه، غنغطيه ونخليه حتى الساعة د العشاء ان شاء الله يا ربي. وصافي انا عملت بحال اللي كنقولوا ضربت عصفورين بحجر ولا ما نعرف، المهم هاد المثل هذا كنسمعوا انا. وصافي حبايبي، واحد النسيمه عاطيه غزاله ديال زويته بلديه، ومن فوق من شوية زويته سمحوا لي الزيتون والكفيته ديالي، وعملت شوية د الربيع فوق الكفيته باش كيعطي كيجي بنين. وصافي هادشي اللي كاين حبايبي. الغزالات ديالي هما كيفاش جاو محمرين، جاو غزالين البنات، دغيا دغيا طابو. شنو واحد الحاجة، الفران البنات حتى كيطيبوا لنا من التحت حتى كيطيبوا من التحت، عاد كندخلوهم، عاد سمحوا لي عاد كنعملوهم من فوق يتحمروا. وصافي هادشي اللي كاين الحبيب ديالي. المهم انا نقسم معكم وحده، عرفتو جاو ما نعاود لكمش والله الا جربوا الطريقة هذه. اولدي انا نعطيك باقي سخونين تيبردو نعطيك، جربوا الطريقة البنات هيدا وليداتنا نضيف ولا جاو، عرفتي والله الا راه كيحمروا الوجه. بسم الله، هانتوما كيفاش جاو من داخل، شوفوا كيفاش جاو، شوفوا كيفاش جاو مفشفشين. جربوهم شوفوا كيفاش كيجيو كيحمقوا. اللي ما كتبغيش السكر بزاف، المهم انا عملت كاس السكر، ما بغيتش نعمل بزاف، ما كيعجبونيش حلوين، وحتى وليداتي ما كنعلمهمش الحلاوة بزاف. وصافي حبايبي هادشي اللي كاين. وصافي الحبايب ديالي، الصراحة الله كيجيو واعرين، كيجيو مزيونين عرفتي وسخونين. انا نخليهم تا يبردوا، ما نقدرش. داكشي اللي كنت عملت حتى هو كيجي هشيش، كيجي مزيون البنات. غير واحد الحاجة، خليوهم يخمروا البنات، خليوهم عطيوهم حقهم في الخميره باش كيجيو مزيونين. صافي هادشي اللي كاين حبايبي. كنتمنى الفيديو اليوم يكون خفيف ظريف عليكم ان شاء الله يا ربي. والمهم شكرا بزاف على المتتبعين ديالي، الغزالات الفنات ديالي، شكرا على التشجيعات ديالكم. وهادشي اللي كاين الغزالات.